قال المعلم: ممنوع تكذب اليوم. مايكل ممنوع يكذب اليوم، لازم يستغل الفرصة. لازم ضروري ضروري نكتشف مين هو المعلم اليوم، ضروري. ماما، هذا مايكل امبارح كان سهران مع رفقاته وكان قاعد عم شو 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 كنت عم تعمل؟ خبرني شو كنت عم تعمل؟ كنت عم بشرب كحول ودخن. شو؟ انا هيك مربيتك ولا يخرب بيتك على هالتربايه. انت لازم تساعديني نكتشف المعلم، مش تفضحيني. okay جو، اسأل مايكل ليش بحبك. مايكل، ليش بتحبني؟ لانه معك سيارة وبنطلع معك، انا واحد مصلحجي. يخرب بيتك. الو؟ الو، ايه مايكل، انا جاي لعندك اليوم. لا لا ما تجي. ليه؟ ما الي خلقه. ليش؟ ليش المعلم ما بده مايكل يكذب؟ عرفت من هو المعلم، الشيخ عبد العليم. شيخنا، انت المعلم. كمشتوا ثالث معلم، بعد عندكم 4.